الدكتور يقول في المحاضرة ما فيش حاجة اسمها حور عين. دكتور كافر، هذا الدكتور كافر. وليس معنى أنه دكتور في الجامعة أنه أصبح عالما. هناك دكاترة في الجامعة أحدهم أضل من حمار أهله، حمار أهله يفهم عنه. فليس كل من تقلد منصبا أنه دكتور جامعة يجوز أن يتبجح بهذا ويقول ليس هناك شيء اسمه حور عين. هذا الشخص كافر، الذي ينكر معلومة من الدين بالضرورة ويكذب بآيات القرآن الكريم كافر. ورثوا كبرا عظيما هؤلاء الذين تقلدوا منصب دكتور يتعالى على الطلبة والطالبات، كأنه يريد منهم ومنهن أن يعبدونه، ولا قيمة له في الحياة. مثل هذا الذي يقول ليس في الجنة حور عين والعياذا بالله. برافو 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 الفايد، ها الفايد جاب الربحة، ايوا مبروك عليك والفايد، ومبروك عليك مبروك، ها انت ربحتي، شي العلم ديالك في وصلك. وراه الشيخ المصطفى، هذا الشيخ مصطفى العدوي، هذا من العلماء ديال العصر ديالنا، هذا من العلماء ديال المسلمين. ايوا شوف ها الحساب ديالك، وخذ الكاغيط ديالك، ها الخلاص ديالك، الشي العلم ديالك في وصلك. نعوذ بالله نعوذ بالله نعوذ بالله نعوذ بالله من سخط الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا ربنا يا كريم يا أرحم الراحمين، توفنا وأنت راضي عنا يا ربي يا ربي يا ربي، ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا والآخرة. لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. ومبروك عليك، أنت خرجت من الإسلام. راه الإمام ديالنا هذا، راه الفقيه ديالنا هذا، راه العلامة ديالنا السي مصطفى العدوي الله يبارك لنا فيه. برافو برافو. سبحان الله، هناك خرافات سمعها الناس ولا أحد يتكلم، خرافات خزعبلات لا أساس لها من الدين. ليس لدينا في القرن الأول ولا الثاني ولا الثالث، قلت بأنكم أنتم القرن الأول والثاني والثالث هو أحسن القرون. ليس لدينا نحن السنة، ليس لدينا في القرن الأول والثاني والثالث المهدي المنتظر، ما عندناش، لا يوجد. والشباب انتبه واقرأ، ادخل جوجل واقرأ. حكما أنكر المهدي أراه مبتدعا لأنه رد بعض الأحاديث الثابتة عن رسول الله جاهلا، أقول جاهلا. المسيح الدجال موجود في التوراة، موجود عند اليهود والنصارى، لا يوجد عندنا. المسيح الدجال كاين في التوراة وفي الإنجيل، ما كاينش في القرآن. القرآن ما فيش المسيح الدجال، ما فيش المهدي المنتظر. هل ثبت شيء في الدجال؟ نعم، نصوص كثيرة جدا ثبتت في المسيح الدجال. العلماء ورثة الأنبياء، كولها واشرب ميتها. لحوم العلماء مسمومة، كولها واشرب ميتها. واسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون، كولها واشرب ميتها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون. ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. أولم يهد لهم كما أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون. أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون. ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين. قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون. فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. متابعي قناة أبو حفص الحيلي، لا تنسى دعم المقطع بلايك، ولا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيهات ليصلك الجديد. دمتم أحرار، والسلام عليكم ورحمة الله.